وقف لنا زي هيك وخذ اكثر من صوره ومن هون ما هي انت بعدين سكر ما طالع. خلاص خلاص. كيف احوالك؟ طلبت معقول هذا لما يكبر ياخذ عليك يعني؟ مع الفيديو ناخذ الصورة يا عرفات والله غير تاخذ. ووضع الحديقة كما ترون يعني وضع صعب. نود إيصال الرسالة من خلال هذين الأسدين أن طبعا بحمد الله يعني جبنا عندنا هنا في حديقة الحيوانات أسد ولبوة. كان عمر أسد واللبوة كان عمرهم 3 شهور، وبحمد الله يعني حافظنا عليهن وراعيناهن. الآن صار عمرهن 4 سنين، من 4 سنين إلى 5 سنوات. فهمت علي؟ بحمد الله يعني تم إنجاب من اللبوة شبلين، يعني أسدين صغار، أسد ذكر وأنثى. صغار يا عمي يا شباب يلا سوينا. ولكن خليه يلعب من اول شيء.